قناة مرسي. رسالة الرحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى في موضع آخر: كل نفس ذائقة الموت. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يخفى على أمثالكم بأن العلماء لهم مكانة عالية ومنزلة سامية في الدنيا وفي الآخرة. ما دام آثارهم باقية كانت العالم باقيا بخير وبركة وسلام. وذهاب العلم والفضل والكمال بذهاب العلماء، كما يقال: ذهاب العلم بذهاب العلماء. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله لم يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. وقد قال الإمام أحمد رحمه الله كلمته الشهيرة في مكانة العلماء الربانيين ومنزلتهم السامية، كلاما عظيما وقولا فريدا: يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. وقال ابن القيم رحمه الله: هم في الأرض بمنزلة النجوم في السماء، يهتدي بهم الحيران في الظلماء، وحاجة الناس إليهم أعظم من حاجتهم إلى الطعام والشراب، وطاعتهم أفرض من الآباء والأمهات بنص الكتاب والسنة، لأن الله سبحانه وتعالى قرن شهادتهم مع شهادته والملائكة، كما في قوله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال جل وعلا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وذهابهم مصيبة عظمى وكارثة كبرى، وثلمة في الإسلام لا يسد شيء مسدها. قال عمر رضي الله عنه: موت 1000 عابد أهود من موت عالم بصير بالحلال والحرام. قال ابن عباس رضي الله عنه في تفسير قوله جل وعلا: أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها. فقال رضي الله عنه: ذهاب العلماء والفقهاء وخيار أهل الأرض من نقصانها. قال الحسن البصري رحمه الله: موت العلماء ثلمة في الإسلام لا يسدها شيء ما اختلف الليل والنهار. قيل لسعيد بن جبير: ما هلاك الناس؟ قال: إذا هلك علماءهم، بمعنى إذا هلك العالم هلك الناس، كأنهم في الليلة الظلماء يحتاجون إلى من يهديهم إلى نور الهداية والإيمان. وقال أيوب بن تميمة السختياني رحمه الله: إذا أخبرت بموت الرجل من أهل السنة فكأني أفقد بعض أعضائي، فما بالك إذا فقد من علماء الربانيين الراسخين في العلم الداعين إلى الله جل وعلا المنورين لقلوب الناس بنور الله. أصيب العالم الإسلامي بوفاة العلامة المتفنن العالم النحرير والمحقق الشهير عذير الشمس السلفي رحمه الله. وقد اهتزت البلاد الإسلامية من نعي الفقيد ليلة الأحد في اليوم 15 من شهر أكتوبر 2022 ميلادي، الساعة 8:30
على حسب توقيت المملكة العربية السعودية. الشيخ كان يستقبل الطلاب الجدد ويستضيفهم، وكان ينصحهم بالإخلاص وبذل الجهد في طلب العلم والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. فحان وقت صلاة العشاء فأراد أن يقوم لتأدية صلاة العشاء، فسقط على الفراش. إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. فما كان قيس هلكه هلك واحد ولكنه بنيان قوم تهدما. كان رحمه الله آية في الحفظ والفقه والبصيرة، ومن العلماء الراسخين المتمكنين في العلوم الشرعية من التفسير والحديث والفقه وأصوله، وكان له ذوق سليم في الشعر العربي، إضافة إلى أنه رحمه الله كان مولعا بالبحث والتحقيق وإخراج الكنوز العلمية من مظانها الأصلية، وكان متصديا لإبراز المخطوطات النادرة في فنون شتى، وبالأخص كان غواصا في بحر الفنون والعلوم وإخراجها كاللآلي المنثورة من نوادر المخطوطات من كتب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وتلميذه ابن القيم رحمه الله. وليس على الله بمستنكر على أن يجمع العالم في عالم. الشيخ رحمه الله كان معروفا بين أوساط أهل العلم والطلاب، وكان يستقبل الضيوف الكرام الوافدين من أنحاء معمورة بمكة المكرمة، وكان يتحفهم بخلقه الكريم وسيرته العطرة الزكية، فكان لا يتكلم إلا بخير ويوجه الناس إلى خير وسلام وعافية. وكنا نتلبس فيه صفات العلماء الربانيين من الحلم والكرم والتواضع ورحابة الصدر. فرحم الله شيخنا رحمة الأبرار وأمطر عليه شآبيب الرحمات والنفحات إلى يوم المعاد، وعلى درجته في العليين وأخلفه في الغابرين، وأن يرفع درجته في المهديين، وأن يفسح في قبره وينور له فيه. وكان رحمه الله مترفعا عن حطام الدنيا وزخارفها، متجها بعقله وفكره إلى العلم، ومضحيا في سبيل أغلى الأوقات وأنفس الممتلكات. وكان قدوة حسنة ومثالا رائعا للسلف الماضين في الزهد والعبادة والتقشف والبساطة والتواضع والخلق الكريم. كان رحمه الله ينتمي إلى أسرة كريمة، وكانت هذه الأسرة معروفة بالصلاح والتقوى والإصلاح بين الناس. ومن السلاسل الذهبية في أسرته جده رحمه الله الشيخ الكبير والعالم المعروف بين الأوساط العامة والخاصة رضاء الله الدربنجوي، متوفى 1941. كان من العلماء الكبار ومن الرجال العباقرة، فكان له دور بارز في إصلاح المجتمع وحل القضايا والملمات والنوازل التي تصيب الأمة، فكان له دور ملموس في تجلية الحقائق وإرشاد الناس وتوجيههم إلى الحق والهدى. وكذلك والد العلامة شمس الحق السلفي كان معروفا بشيخ الحديث في آخر حياته بالجامعة السلفية ببنارس من الهند، توفي 1986، وتشرفت بأن صليت الجنازة على والده رحمه الله، فقد درس في الجامعات والمدارس
المنتشرة في أنحاء الهند من جنوب الهند وشمالها ومن شرقها إلى غربها، فقد تخرج على يديه ألوف من العلماء والطلاب العلم الذين يعملون في حقل الدعوة والتعليم في الهند وخارجها. ومن السلاسل الذهبية في أسرته عمه النبيل عين الحق السلفي المعروف بباي نحو، كان آية في علم النحو ومدرسا للعلوم الإسلامية في كثير من المدارس، ومن سلاسلها دار العلوم أحمدية السلفية بدربنجة بهار الشمالية. وقد والله قد لاحظنا على آثار هذين العالمين الجليلين في بعض القرى والأرياف مما ترك من آثاره الطيبة وجهوده العظيمة في مجال الدعوة والإصلاح. فقد تشرفت بجولة دعوية في إحدى القرى في مديرية مدوبني قريبا من دربنجة بهار الشمالية اسمه ناظر فور، فوجدت بأن المسجد ممتلئ بكثرة المصلين، فقال بعض الشخصيات البارزة: الناس يحضرون في المغرب والعشاء مثل ما يحضرون في الجمعة. لماذا؟ لأن الشيخين الجليلين والده الكريم وعمه الجليل كان يقومان بالدعوة في هذه القرية، فآثارهما بارزة بعد ذهابهما، كما يقول الله جل وعلا: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. أما مولده ونشأته وطنه المعروف من إحدى القرى في مديرية مدوبني اسمها بلكتوى، ولد اليوم 11 من شهر جمادي الأولى 1376 من الهجرة، الموافق 15 من شهر ديسمبر عام 1956 ميلادي. أما رحلته العلمية فبدأ دراسته في الجامعة إسلامية في عام 1666، ثم تلقى العلم في مدارس شتى وجامعات مختلفة منتشرة في أنحاء الهند، ومن سلاسلها دار العلوم أحمدية السلفية دربنجة بهار الشمالية، حتى التحق بالجامعة السلفية ببنارس 1978 وتخرج فيها ونال شهادة الفضيلة، حتى رشح في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة 1978 ميلادي، وحصل على شهادة الماجستير 1985 ميلادي في جامعة أم القرى بمكة المكرمة، وعنوان رسالته شعر حالي ونقده. فقد قام بترجمة الأبيات الشعرية التي أنشدها الشاعر الكبير الأريب اللبيب العلامة حالي رحمه الله. وعما عنوان رسالتي في الدكتوراه عام 1990 فهو الشعر العربي في الهند دراسة نقدية. وأما شيوخه كلهم من العلماء الأفذاذ الذين تلقى العلم منهم، عددهم أكثر من 47 من أسمائهم البارزة: أبوه الشيخ شمس الحق السلفي رحمه الله، درس عليه الموطأ والبخاري وكتبا أخرى كثيرة، والشيخ محمد رئيس الندبي الباحث الكبير والناقد العظيم الجليل، والشيخ عبد السلام الرحماني رحمه الله، والشيخ صفي الرحمن مبارك فوري صاحب الرحيق المختوم رحمه الله رحمة واسعة، والشيخ عبد النور الندبي رحمه الله، وغيرهم من العلماء رحم الله الجميع. من مؤلفاته حياة المحدث شمس الحق عظيم آبادي وآثاره في اللغة العربية، مطبوع
وعلامة للحديث في الهند غير مطبوع. رسالة في حكم السبحة باللغة الأردية مطبوع، وله من التحقيقات الأنيقة والمؤلفات الفريدة التي رزقت القبول بين الأوساط العلمية. وختاما أسأل الله العلي القدير الغفور الرحيم أن يجزي الجزاء الأوفى شيخنا الكريم الجليل العلامة عزير الشمس على ما قدم وبذل نفسه وضحى حياته في خدمة العلم وأهله وإخراج الكنوز العلمية الفريدة، وجعلها كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. ومثل ما قوله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله بعد موته علما علمه ونشره وولدا صالحا تركه. الحديث: وأن يلهم أهله وذريته وكل من ينتمي إليه الصبر، إنه جواد كريم بر رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة مرسي، رسالة الرحمة.